يجي ذهبي، شيء مرتب. قياسين، هذا القياس 15000، هذا قياس 12000. حلوه، وكلها على 15000. كل قطعتين اذا تاخذهم 25. موديلات حلوه، وكلها على 15000 ويا القبغ مالته 2000 دينار. شوفوا لي هاي البطاله، باع الموديلات ايش قد حلوه. كل النوعيات موجوده. بطاله مال زيت، شوفوا لي الحجم ايش كبراته. 3000 دينار، 3000 دينار البطاله. هاي العلة ويا القبغ مالته. هاي الرفوف راح صورنا لكم فيديو، بس اليوم ردنا فيديو توضيح ازيد. هذا موديل كله set ثلاث قطع. هذا موديل، هذا موديل، هذا موديل الاخ. طبعا كلها هاي مال ديكورات. وهذا موديل الاخ، ال set ثلاث قطع ب 2000 دينار. صوري لهم شلون ال set، set ثلاث قطع. فد شيء كلش مرتب، كلش حلو. باعوا لي الالوان ايش قد حلوه. مرمر، فد شيء. set يجي ثلاث قطع. هاي القطعة الصغيره، هاي القطعة الاكبر. بس باعوا لي الالوان. وهاي القطعة كلش كبيره. ثلاث قطع 10000. set يجي قطعتين ب 8000. سوي لي القطعتين.